اللهم الذي تكسو له كل ربة ما في السماوات وما على الأرض وما تحتها. بعنق العبودية تحت خضوع قضيب ملكه الذي تمجدنا أجناد ملائكية والطغمات السمائية والطبع العقلية بصوت لا يسكت ناطق بألوهياتك. وسررت بنا نحن أيضا الضعفاء الأرضين أن نخدم لا من أجل نقاوة أيدينا لأننا لن نفعل الصلاح على الأرض، بل مريدا أن تعطينا نحن البائسين غير المستحقين من طهرك. اقبلنا محب البشر إذ نتلو من مذبحك المقدس ككثرة رحمتك، واجعلنا أن للسلام السماء اللائق بلاهوتك والمن خلاصا لنعطي هذا السلام السمائي بعضنا لبعض ونقبل بعضنا بعضا بقبلة مقدسة. شر الخائن غير متفقة نياتنا في الخبث، بل برغبة أنفسنا وتهليل قلوبنا، إذ لنا العلامة العظيمة الكاملة التي لمحبة ابنك الوحيد. ولا تطرحنا نحن عبيدك من أجل دنس خطايانا، لأنك أنت العارف كخالق جبلتنا أنه ليس مولود مرات يتزكى مانا. فاجعلنا إذن أهلا يا سيدنا بقلب طاهر ونفس مملوءة من نعمتك أن نقف أمامك ونقدم لك هذا الصعيد المقدس الناطق الروحانية غير الدموية صفحة لزلاتنا وغفرانا لجهالات شعبك، صفحا لزلاتنا وغفرانا لجهالات شعبك، لأنك أنت إله رؤوف متحني. تفوق بنعمة وإلى الشرق أمره رحمة سلام.
تثاوك باترس كه خريستو مونو جنيس ايو كري مستحق وعادل لأنه بالحقيقة مستحق وعادل أن نسبحك ونباركك ونخدمك ونسجد لك ونمجدك أيها الواحد وحده الحقيقي الله محب البشر الذي لا ينطق به غير المرء غير المحوى غير المبتدا الأبدي غير الزمن الذي لا يحد غير المفحوص غير المستحيل خالق الكل مخلص الجميع غافر خطايانا منقذ حياتنا من الفساد مكللنا بالمراحم والرحم أنت الذي تسبحك الملائكة وتسجد لك رؤساء الملائكة أنت الذي تباركك الرؤساء وتصرخ نحوك الأرباب أنت الذي تنطق السلاطين بمجدك أنت الذي ترسل لك العروش الكرام ألوف ألوف وقوف قدامك وربوات ربوات
يقدمون لك الخدمة. أنت الذي يباركك غير المرئيين، وأنت الذي يسجد لك الظاهرون ويصنعون كلهم كلمتك يا سيدنا. أيها الكائن السيد الرب الإله الحق من الإله الحق الذي أظهر لنا نور الآب الذي أنعم لنا بمعرفة الروح القدس الحقيقية الذي أظهر لنا هذا السر العظيم الذي للحياة الذي ثبت قياما صفوف غير المتجسدين في البشر الذي أعطى الذين على الأرض تسبيح السرافين. اقبل منا نحن أيضا أصواتنا مع غير المرئيين، احسبنا مع قواتك السمائية، ولنكن نحن أيضا مع أولئك إذ قد طرحنا عنا كل أفكار الخواطر الشريرة ونصرخ بما يرسله أولئك بأصوات لا تسكت وأفواه لا تفطر ونبارك عظمتك. أنت هو القيام حولك الشيروبيم والسرافيم ستة أجنحة للواحد وستة أجنحة للآخر فبجناحين يغطون وجوههم وباثنين يغطون أرجلهم ويطيرون باثنين ويصرخون واحد قبالة واحد منهم يرسلون تسبحة الغلبة والخلاص الذي لنا بصوت ممتلئ مجدا يسبحون وينشدون ويصرخون قائلين وبالأكثر مختار هو نور.
ولياتك وغير موصوفة يا قوة حكمتك. وليس شيء من النطق يستطيع أن يحد لجة محبتك للبشر. خلقتني إنسانا كمحب للبشر، ولن تكن أنت محتاجا إلى عبوديتي، بل أنا المحتاج إلى ربوبياتك. من أجل تعطفاتك الجزيلة كونتني إذ لم أكن. أقمت السمانية صفا وثبتاني الأرض لأمشي عليها. من أجلي أنجمت البحر، من أجلي أظهرت طبيعة الحيوان، أخضعت كل شيء تحت قدمي. لن تدعني معوزا شيئا من أعمالي كراماتك. أنت الذي جبلتني ووضعت يدك علي وكتبت في صورة سلطانك ووضعت في موهبة النطق وفتحت لي الفردوس لأتنعم. أعطيتني علم معرفتك، أظهرتني شجرة الحياة، وعرفتني شوكة الموت. ورسل واحد نهيتني أن أكل منه، هذا الذي قلت لي لا تأكل منه وحده، فأكلت بإرادتي وتركت ناموسك برأيي، وتكاسلت عن وصاياك. أنا جلبت على نفسي حكم الماء، حولتني العقوبة خلاصا. كراع صالح سعيت في طلب الضال، كأب حقيقي تعبت معي. أنا الذي سقط، ربطتني بكل الأدوية المودية إلى الحياة. أنت الذي أرسلتني الأنبياء من أجلي، أنا المريض
أعطيتني الناموس عونا، أنت الذي خدمتني الخلاص لما خالفت ناموسك كنور حقيقي. أشرقت للضالين وغير العارفين. أنت الكائن في كل زمان، أتيت إلينا على الأرض، أتيت إلى بطن العذراء غير المحوى، إذ أنت الإله لم تضمر اختطافا أن تكون مساويا لله، لكن وضعت ذاتك وخست شكل العبد، باركت طبيعتي فيك، أكملت ناموسك عني، أريتني القيام من سقطتي، أعطيت إطلاقا لمن قبض عليهم في أزلت لعنة الناموس، أبطلت الخطيئة بالجسد، أريتني قوة سلطانك، وأبقى النظر للعميان، أقمت الموتى من القبور، أقمت الطبيعة بالكلمة، أظهرت لي تدبير تعطفك، احتملت ظلم الأشرار، بذلت ظهرك أهملتهما للطم لأجلي يا سيدي، لأجلي يا سيدي، لأجلي يا سيدي، لم ترد وجهك عن خزي مثل حمل حتى إلى الصليب، أظهرت عظم اهتمامك بي، قتلت خطيئتي بقبرك،
أصعدت بكورتي إلى السماء أظهرتني على مجيئك هذا الذي تأتي فيه لتدين الأحياء والأموات وتعطي كل واحد كأعماله لذكري.
وهكذا الكصائد من بعد العشاء بعد أن أكلوا مزجتها من عصير الكرمة والماء وشكرتها وباركتها قدستها القديسين ورسلك الأطهار المكرمين قائلا خذوا اشربوا منها كلكم لأن هذا هو دمي دم الذي للعهد الجديد الذي يسفك عنكم وعن كثيرين يعطى لمغفرة الخطايا هذا اصنعوا لذكري وتشربون من هذه الكأس تبشرون بموتي وتعترفون بقيامتي وتذكروني لا وقبرك ثلاثة أيام وقيامتك من الأموات وصعودك إلى السماوات وجلوسك عن يمين أبيك وظهورك الثاني الآتي من السماوات المخوف والمملوء نقرب لك قرابينك من الذي لك على كل حال ومن أجل كل حال وفي كل حال.
بشوي سنتيري لنتكو ما بصفوا بن كاثوليكي لا بصوليكي إن كتلسي Avreks ente komen shavreks nemni te choti evol en fetsem besajent mefni khen o sote المطارنة والأساقط والقمامص والقصوص والشمامص واليابونيين والأغنصص المرتلين والقراء والربان والغيبات والعذارى والأرامل والأيتام والنساك والعلمانيين وعن كل امتلاء كنيستك المقدسة يا إله المؤمن اذكر يا رب الذين تملكوا في التقوى الذين هم الآن رؤساء اذكر يا رب اخوتنا المؤمنين الارثوذكسين الذين في كل موضع وجميع الأجناء اذكر يا رب الذين قدموا لك هذه القرابين والذين قدمت عنهم والذين قدمت بواسطتهم أعطهم كلهم الأجر السمائي اذكر يا رب الساكنين في الجبال والمغاير واخوتنا الذين في السبع انعم عليهم بالعوده سالمين الى منازلهم اسجدوا للحمل كلمه الله اذكر رب ضعفي انا ايضا واغفر لي جميع خطاياي وحيث كثر الاثم فتكثر هناك نعمتك ومن اجل خطاياي خاصه ونجاسات قلبي لا تمنع شعبك حمد روحك القدوس والساكنين فيه تفضل يا رب وهوية السماء وثمرات الأرض في هذه السنة باركا نعمتك فرح وجه الأرض ليروى حرثها ولتكثر أثمارها أعد للزرع والحصاد دبر حياتنا كما يليق باركك ليلة
السنة بصلاحك من أجل فقراء شعبك، من أجل الأرملة واليتيم والغريب والضيف، ومن أجلنا كلنا نحن الذين نرجوك ونطلب اسمك القدوس، لأن أعين الكل تترجاك. أنت الذي تعطيهم طعامهم في حين حسن، اصنع معنا حسب صلاحك معطيا طعاما لكل ذي جسد. املأ قلوبنا فرحا ونعيما، لكي نحن أيضا استكن لنا الكفاية في كل شيء كل حين، نزداد في كل عمل صالح. اذكر يا رب خلاص هذا الموضع المقدس الذي لك وكل المواضع وكل أديرة أبائنا الأرثوذكسيين. مدينة وكل كورة والقرى وكل بيوت المؤمنين، ونجنا كلنا من الغلاء والوباء ومن الزلازل والغرق والحريق ومن سيف الغريب ومن قيام الغرام. سنب شوي سنتك عرف ما في إن أثوابتي وطابنا كيس جان إبان ننيوت يفوات ني باتريارشيس ني بروفيتيس ني أبسطولوس ني رذي عيش نفانجلستيس ني مارتروس ني ومولوجيتيس نام ابن فمان ابن نثني طبقو كيفون خنف ناطي انهو ذفف وابف من ويطوين بارثانوس انسيوني فين في فيوتوكوس اثواتي ماريا. والقديس يوحنا السابق المعمدان والشهيد، والقديس سيفانوس وان الشمامسة وان الشهداء، والقديس مرقس الرسول الطاهر الإنجيلي والشهيد، والبطريرك القديس ساويروس والقديس كيرلوس والقديس باسيلس والقديس غريغوريوس وابانا الصديق العظيم بنطونيوس والبران بابونا والثلاثة بمقرار القديسين وابانا بيوانس وابانا بابشوي وابانا القديسين الروميين ماكسيموس ودوماديوس والتسعة الأربعين شهيدا شيوخ شيط والقوي القديس أنبا موسى وابن أنبا بخوما بالشريك وابن أنبا شنود رئيس المتوحدين وابن أنبا نفر السائح وابن أنبا صمويل المعترف وكل مصافي قديسيك هؤلاء الذين بصلاتهم وطلباتهم ارحمنا كلنا معا أنقذنا من أجل اسمك القدوس الذي دعي علينا.
وهؤلاء وكل أحد يا رب، الذين ذكرنا أسماءهم الذين لم نذكرهم، الذين في فكر كل واحد منا والذين ليسوا في فكرنا، الذين رقدوا وتنيحوا في الإيمان بالمسيح. اذكر يا رب نفوس عبيدك المرحوم رؤوف ثابت، المرحومة سميرة سلطان، المرحوم كرم باسيل، والمرحومة دولة سند، والمرحوم عصمت كرم، والمرحوم عصام كرم، والمرحوم واصف بوتر وأليستانيوس، وكل نفوس أبانا وأخوتنا الذين رقدوا، علهم يا رب في موضع خضرات على مر لاحة في فردوس النعيم، الموضع الذي هرب منه الحزن والكآبة والتنهد في نور قديسين. نفوسهم نيحهم في فردوس النعيم، في كورة الأحياء إلى الأبد، في أورشليم السمية، في ذلك الموضع، ونحن أيضا للغرباء في هذا المكان. احفظنا في إيمانك وأنعم لنا بسلامك إلى التمام. واهدنا لكي بهذا يتمجد وتبارك ويرتفع اسمك العظيم القدوس في كل شيء. كريم أنت مبارك مع يسوع المسيح ابنك الحبيب والروح القدوس، سلام لجميعكم. فلنشكر الله ضابط الكل بربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، لأنه جعلنا أهلا إلى أن نقف في هذا الموضع المقدس ونرفع أيدينا إلى فوق نخدم اسمه القدوس. هو أيضا فلنسأله أن يجعلنا مستحقين لشركة وإسعاد أسراره الإلهية المحيية. اسمه في الطيور
تب في خريستوس انت بي باندو كراتور تو اسبنوتي ومن أمسكتموها عليكم
أمسكت من أجل هذا نسألك يا سيدنا طهرنا من كل رياء لكي بقلب طاهر نجزر بدلة بغير خوف أن نطلب إليك يا الله الآب القدوس الذي في السماوات ونقول أبانا الذي في السماوات. Amen. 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 Amen.
اطلبوا عنا وعن كل المسيحيين الذين قالوا لنا من اجلهم ان نذكرهم في بيت الرب. سلام ومحبه يسوع المسيح معكم. رتلوا بنشيد هللويا. صلوا من اجل التناول باستحقاق من هذه الاسرار المقدسه الطاهره السمائيه. يا رب ويه.